وإن عدت يوما يا أمي لمي، وإن عدت يوما يا أمي لمي ما تبقى مني من شتات، ضمي جسدي، جسدي الصغير يا أمي، اقتلي شكي بالثبات. يا نقطة البداية، يا سطر رجوع، منك كل شيء حيا، يا ماء الينبوع. اعذري، اعذري التقصير يا أمي، أنا هنا أصارع الدنيا لكي نكون بخير، وأمسح الدمعات على خدينا، أنا على بر. اعذري كتماني أمام عينيك يا مثالية، ذلك لأنك ترين حزني البسيط داهية، ويفعل بك أضعاف ما يفعل بي. اعذريني لأن حبي أكبر مما يبدو علي. لا تخافي، لا تخافي، أنا أقوى من جدارين إذا اتحدا، ومن الأفاعي التي تلفني مهما زادوا عددا. وإني إذا ما قهرني القريب تشكلت أسدا، لكني يا من تسمع، بكم أضعف أن تقدم العمر بها، وإني أترجى السنين أن تعود، وإني والله لا أحصيها، وإني أرى أمي على خلود. فلا تتركيني، لا تتركي يدي مهما كبرت، لا تتركيني أبدا، لا تشكي في طاعتي مهما عصيت، إن ترديت كوني لي سندا، فأنا ما كبرت، ما كبرت كثيرا عن حفلة أول عام، ما كبرت رغم توالي الأعوام، لا زال فراقك عني بمرارة الفطام، ولا زلت أشتهي مسكة اليد قبل أن أنام، ما كبرت رغم 27 ربيعا وأشهر، أطال الله عمرك محال أن أكبر. فذكريني، ذكريني أن لا أشرب القهوة مساء، مرري يدك على ظهر المتعب رجاء، وحرصي على أن ألبس المعطف شتاء. وأخبريني عن من قتلهم الهاتف بعد أن كانوا أصحاء، أخبريني عن الجنة وعن النار، وأنني سقطت يوما في أظلم الأنهار، وأنك تمسكت بي رغم قوة التيار. أطلعيني عن بطولاتك جمعاء، وعن قوتك التي ما عاهدوها في النساء. ارفعي رأسك قليلا وأنت تتحدثين، لفي حولك التجارب وتلك السنين، كأنهم عبيد وكأنك عرشا تعتلين.